اللي لازم ننتبه لها بما يتعلق بآداب المائدة هي مكان كبايات المشروبات، المي والعصير، ومكان صحن الخبز. بدي ساعدكم بطريقة لتحفظوا وين بيكون المي والعصير وين بيكون الخبز. إذا بنعمل بإيدنا الشمال هيدا الحرف ببين عنا حرف ال B باللغة الأجنبية، B مثل bread يعني خبز، بما أنه هيدي إيد الشمال وحرف ال B الخبز رح يكون على طول على الشمال. وإذا بنعمل بهيدي الإيد هيدا الحرف يلي هو حرف D، D مثل drinks يعني المشروبات، وهيدي إيد اليمين، إذا المشروبات رح تكون على اليمين. فإذا هيدي طريقة لحتى ما ننسى أبداً إنه المي والعصير المشروبات على طول على إيد اليمين، والخبز على طول على إيد الشمال.